يا روحي عالوطن من هون روحي، ومعك من قلبنا الدمعة الغزيرة. يا روحي عالوطن من هون طيري، ومعك من قلبنا الدمعة الغزيرة. على الشخص اللي رفع راية وطننا وغنى الدنيا بمشاريعه الكتيرة. يا روحي عالوطن من هون طيري، ومعك من قلبنا الدمعة الغزيرة. على الشخص اللي رفع راية وطننا وغنى الدنيا بمشاريعه الكتيرة. بكفي من اليتامى شو تبنى، بكفي من اليتامى شو تبنى وشو ساعد هالتلاميذ الفقيري ولمتري ومصطفى وأحمد وحنا شو عاطي من عطاياه الكتيرة. وبعد ما وزع الخيرات عنا، وبعد ما وزع الخيرات عنا وعروح وضاقت الدنيا الكبيرة، تركنا وراح، تركنا وغاب عنا، غصب عنا، وتيعمل أكتر من الهوى عملوا السما بحاجة لشخص مثل الحريري. يا روحي عالوطن من هون طيري، ومعك من قلبنا الدمع الغزيري. على الشخص اللي رفع راية وطننا وغنى الدنيا بمشاريعه الكتيرة، وبعد ما وزع الخيرات عنا وعروحه ضاقت الدنيا الكبيرة، تركنا وراح عنا غصب عنا، وتيعمل أكتر من الهون عملوا السما بحاجة لشخص مثل الحريري. وإذا شو صار عنا بتسألونا، بهالظروف اللي فيها علقونا. وإذا شو صار فينا بتسألونا، بهالظروف اللي فيها علقونا. مصيبة صارت تجر المصيبة لحتى لهالنتيجة وصلونا. يا مغتربين يا قوة رهيبة، عليكن قبل منا طمنونا. يا مغتربين يا قوة رهيبة، عليكن قبل منا طمنونا. جفاكن دفع الأرز ضريبة، كفاكن عالفراق تعذبونا. وقدر مأمورنا تبقى عصيبة، وقدر ما هالظروف يعاكسونا. شمحونا، منحمي الأرز بزنود الشبيبة لمنفضل على لبنان دولة ولا فيهم من ترابه يقبعونا. أوف أوف جني يا بنات الفكر، جني جني يا بنات الفكر، جني انطلق من أمهم التفكير، جني أنا كبرت بمواهب كبروني وبعده مثل سن الرمح سني، جمعت الشعر للأخلاق موني وقتلت الكفر وذبحت التجني. وما بفرق بين سني وبين جوني ولا بستقبل حما من دون كني، سهرت حتى السجن شاف بعيون الدني وتعلموا الأجيال مني، ومثل ما بتعمل الأم الحنوني غمرت الموهبة وحضنت فني. بحب الناس بحب الناس ما خابت ظنوني، لكن خيبوا الشعار ظني، وكل العتباري بيطلبوني ما عندهم مثل ما عندي قصيدي ولا عندهم صوت مع صوتي. وبعد ما كان جفن الفن غافي غفى إنسان معدوم العوافي، وبعد ما كان جفن الفن غافي غفى إنسان معدوم العوافي، ندهته فاق من نومه مأخر وتروحنته وحضنته بحضن دافي، ولي 47 عام بسهر وبمشي على هيب الجمر حافي، ومع الناس بفرح وبحزن بحضر تنشف دمعتي وبريوش شفافي، ولأني من هوى الحلوين بتكرع عصرت من الغزل قطر الكنافي، وكنت مرة حمل مرات عنتر تركعت الأسود بالفيافي، عملت من قبة الأفلام منبر لقيته ما طلع للمجد كافي، عملت من قبة الأفلاك منبر لقيته ما طلع للمجد كافي، رجعت فتشت عاشي كون أكبر بحجم الطول وبعرض المسافة، وتيبان الشعر في عطر عنبر طحنت الصخر وعملته قوافي، ونقلت الدر من عنبر لعنبر طلع منه عباية ما بتفنى ولا بتنحط إلا عكاف. حلو حلو. أوف، ولأني من هوى الحلوين بسكر عصرت من الغزل قطر الكنافي، وكنت مرة حمل مرات عنتر تركعت الأسود بالفيافي، عملت من قبة الأفلاك منبر لقيته ما طلع للمجد كافي، رجعت فتشت عاشي كون أكبر بحجم الطول وبعرض المسافة، وتيبان الشعر في عطر عنبر طحن وعملته قوافي، ونقلت الدر من عنبر لعنبر طلع. طلع منه عباية ما بتفنى ولا بتنحط إلا عكافي. ويا موسى ويا موسى في إلك عالشعر ديني، يا موسى في إلك عالشعر ديني، ما قالك هيك بدو شم ديني. يا موسى في إلك عالشعر ديني، ما قالك هيك بدو شمط ديني. وكل مزرعة شتل بهالمساكن من الشتل الواحد يعطي جنيني. وانا كل ما شفت عالدرب راكب لحتى وصله بقلة يا عيني، تعا بعمل لك كتافي مناكب تصرنا اثنينا من فرد زيني. مواكب ماشي خلف المواكب، عين بتنقص وبتزيد عيني. أنا واقف على مطل الكواكب، أنا واقف على مطل الكواكب، وإنت 50 سنة صار لك تركض بي 50 سنة بينك وبين. ولأني بعرفك فيك الكفاية وذكي وشاعر قريب مستواي، ولأني بعرفك فيك الكفاية وذكي وشاعر قريب المستواي، وكل مدي تجي عندي زيارة، زيارة عسكري الحاكم ولاي. ولأني بعرفك فيك الكفاية وذكي وشاعر قريب المستواي، كل مدي بتجي لعندي زيارة، زيارة عسكري الحاكم ولاي. التباري بينا حسبها تجارة، التباري بينا حسبها تجارة، ونصيحة ما إلي غير هيك غاية. قبل الربح فكر بالخسارة، بقلم وبدفتر وريشي ودوايي. أنا عن الشعر عن حقه جدارة، أمير من البداية للنهاية، وإلي تاجي وعصا مش مستعارة. أنا للشعر عن حقه جدارة، أمير من البداية للنهاية، وإلي تاجي وعصا مش مستعارة، ونجوم الفن خلقاني بسمايي، وإن يمكن نعوزك للإدارة وتبقى العسكري رايح وجاي، ما في دخلك عهالأمارة، لا بسمح لك عتاجي تمد ايدك، ولا بعطيك خيط من العباية.